السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة عالم نور. اليوم ان شاء الله غادي نديرو ملوي كيجي غزال البنات وهشيش، متشبعوش منه. غنحتاجو ليه نص كيلو ديال الفينو، 4 الفورص، معلقه ديال السكر والملحه، وغندير sachet vanille. صافي، وكنحاول نجمع بماء دافي، غادي نبقى نجمع فيه ومن بعد غادي نبدا ندلك فيها. البنات انا كنكثر الفينو باش يجيني مسمن ما يبقاش يتجبد، حيت الفورص كيخلي المسمن انت كتجر وهو كيجر. اما الا كثرتو الفينو كيجي زوين دغيا، كيجي هشيش ورطب، كيجيش يتجبد بحال لاستيك. من بعد ما جمعت العجينة نبقى ندلك فيها شوية، صافي غنخليها ترتاح. غندهنها بالزيت، كنغطيها بشي بلاستيكه حتى كتضاعف الحجم ديالها. عاد غنبدا نكور فيها كويرات على حسب اللي بغيت، سواء كبار او صغار. كندهن يدي بالزيت وكنبدا نقطع حتى كنسالي العجينة ديالي كاملة، ونخليها حتى هي ترتاح شوية، عاد نبدا نشكل فيها. من بعد ما ساليت العجينة كلها خليتها ترتاح، ذوبت الزبدة وغنضيف عليها الزيت. صافي، كنضيف عليهم خمارة حمراء كتجي مزيانه باش تخلي الملوي ديالي منفوخ. والتوريق كنحتاج الزيت و سميده رقيقه الا كانت عندكم، او الفينو. انا درت غير الفينو حيت ما كانش عندي سميد. كنبقى نسرح فيها هكا، كتسرح بلا، حاولوا ما تقطعوهاش. صافي، ملي كنسرحها كندهنها بالزبده والزيت اللي ذوبت اللي فيهم الخماره، وكنبدا نقطع فيها وكندير الفينو، ومن بعد كنبدا نقطع فيها بالموس ولا القطاعه اللي كانت عندكم. انا كنستعمل غير الموس. كنبقى نجمع هادوك الخيوط غير فوا كتهزيهم بحال هكا كيبقاو يتجبدوا. بلا ما تحتاجوا تبقاو عاوتاني تسرحوا فيهم، فغير تلويهم صافي. الصراحة كيجي مورق بزاف، كيجي كله خويطات. صافي، غنسير على هاد الشكل حتى كنسالي كاع الكرات اللي عندي. بعد ما ساليت الكويرات كلهم فغنبدا نطيب فيهم. انا عندي المقله كبيرة البنات، كندير 3 الملويات ولا 4 حيت المقله عندي كبيرة وحيت انا دايرة الملوي صغير. صافي كندهن المقله بالزيت وكنرمي الملويه، كنبقى ندير الزيت من الفوق حتى كنقلب، عاد كندهن بالزبده. وما تحاولوش تكرصوا الملوي بزاف، خليوه شوية غليظ. كندهن بالزبده، كنقلب كندهن بالزبده باش كتحمر ليا الملوي. شوفوا البنات كيجي من فوق. كيجي الملوي كله مورق. شوفوا البنات كيفاش داير، كله خويطات، فجاني سخون. شفتوا كيفاش داير، واحد الملويه تفكات ليا. شفتوا كيفاش كيجي رطب وغزال. من بعد ما ساليت البنات كاع المسمن اللي عندي، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي غزال لذيذ ما تشبعوش منه. كنتمنى البنات تجربوه، تخليو لي تعليق وابوني، تشاركوا القناة. فالملوي كيجي غزال بزاف، كيحمر بالوجه. نتمنى تجربوه.